Hello everybody. السلام عليكم الخوت، ça va؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير ان شاء الله. اليوم عاوتاني جيناكم الريف البولندي، الطبيعة البولنديه. المهم، كما وريتكم في ال départ la vidéo، يلا سالينا خدمة من الدار، قلنا علاش لا ندير لكم شي فيديو. عاوتاني كاينه واحد ال pause ديال ساعتين، قلت علاش لا نخرج ناني، نخرج الكلب حتى هو يدور شويه. قلت علاش لا ندير لكم شي فيديو ان شاء الله، شي فيديو عاوتاني اللي غيعطيكم des informations فاش غتستافدوا شي حاجه. المهم، في هاد la vidéo الخوت، باش بلا ما نطول عليكم، في هاد la vidéo هادي غندوي لكم على، المهم، مثلا شي واحد باقي كاين في المغرب، يعني ناوي يجي هنا، شي واحد مثلا خرجت ليه soit visa touriste، soit شي حاجه، soit خدمه، soit جاي زواج، شي حاجة كما كانت، شنو هما الحوايج اللي خاصك ديرهم الا جيتي لهنا؟ حيت شحال من واحد كيجي هنا كيدوز عام مثلا، 6 شهور، 5 شهور، وما عرفش شنو غيدير، يعني كيضيع شي حوايج اللي كان عليه يديرهم. مثلا في السيمانة الاولى فاش جا لهنا خاص يدير هاد الحوايج هادو، mais ما عرفش هاد الحوايج هادو، يعني كتضيع الوقت هنا وصافي. وحتى انا راه من هاد الناس الخوت، حتى انا راه شحال من حاجة كان عليا نديرها السيمانة الاولى ولا مثلا الشهر الاول، وتا داز عام يلا مثلا تفرجت في شي فيديو ولا شي واحد وراني هاد ال plan، ولا في الخدمة قالوا لي شنو. donc يعني ما خاصكش تضيع هاد الفرص هادو، خاصك تكون عارف هاد الشيء قبل ما تجي لينا. المهم الخوت، كما قلت لكم، بلا ما نطول عليكم ونبداو ان شاء الله. كما كتعرفوا، اي واحد جاي لهنا، اوه اوه، واحد المنظر الخوت، بلاتي نوريكم. أوه. المهم، راه كنت كنصور لكم الخوت، راه وريتكم ديك la vidéo، ما عرفتش واش ال zoom كان مزيان ولا لا. كنت كنصور normal وبان لي نقدر نصور لكم، راه باقي كاينين نيت حدانا. بان لي هذاك الغزال هو واحد القطيع ديال الغزال غادي مع الغابه. صراحة هات. المهم الخوت، اول حاجه، كما كتعرفوا، فاش كتمشي لشي دوله، اول حاجة فاش كتوصل للمطار خاصك carte SIM، حيت carte SIM هي باش كتواصل مع الناس، مع العائله، مع اي واحد. اي حاجة غديرها في هذه البلاد هذه خاصك ال carte SIM. وبالنسبة لل carte SIM كاينين بزاف، كاينين بزاف، يعني هنا كاينه المنافسه، ماشي بحالنا كاينه اتصالات انوي مثلا ولا كذا. هنا كاينه المنافسه، كاين بزاف ديال هادشي ديال المواصلات وكذا، يعني كاينين بزاف وكاينه المنافسه، وداكشي علاش داكشي رخيص، كتلقى الاثمنه رخاص. المهم، انا personnellement، حيت بعض المرات كيسولوا الناس شنو الكارطه اللي غندير هنا، راه ماشي بالضرورة مثلا تكون عارف داك الكارطه بالضبط اللي غدير، حيت كلشي بحال بحال والاكثريه رخيص. ديال تجمدي عاوتاني. بحال انا شخصيا عندي كارطه ديال T-Mobile. هاد الكارطه هادي كنخلص فيها تقريبا 30 زلوطي اللي كنخلص فيها في الشهر، كتخلص فيها 30 زلوطي في الشهر، و يعني les appels illimités، كلشي illimité، connexion راه ضرب بها الشهر كامل وباقي غاتشيط. هنا connexion راه ماشي ديك ال connexion اللي كتجري بحال هذاك اللي عندنا في البلاد. هادي راه connexion 30 زلوطي، شحال 30 زلوطي؟ 60 تقريبا، 70 درهم بحال هكا، 75 درهم، 70 درهم، هادشي اللي كنخلص فيها. وكما قلت لكم، connexion راه ضرب بها الشهر كامل وباقي الخير. هادي اهم حاجه. وثاني حاجه، الا كنتي جاي هنا خاصك تصرف. وبالنسبة للصرف، ما كنصحش اي واحد يصرف الفلوس ديالو في المطار. ضروري خاصك تصرف الفلوس في المطار، ولكن ما تصرفش الفلوس كاملين، تصرف غير واحد النسبة باش غتشد ال train تمشي للبلاصه المعلومة اللي غادي ليها، soit الجامعه، soit شي plan. تصرف غير ديك النسبة مثلا اللي غتوصلك لديك البلاصة لاش غادي، وداك الشيء الاخر خليه حتى تمشي لل centre ville ولا تمشي للبلاصه فاش كاين، وديك الساعة تصرف، حيت. واخا كيبان لكم مثلا الصرف راه ما كاينش فرق بزاف، ولكن فاش كتصرف فلوس يعني كثر كتعرف بلي راه كاين الفرق ديال بصح. هذه اهم حاجة الخوت، كاين هذا ال plan هذا. وثاني حاجه، مثلا الا كنتي مشيتي لذاك البلاصة فاش غتسكن، الا مشيتي لتما لقيتي الكرا ديالك وداكشي كامل، خاصك تمشي لديك بحال قلتي المقاطعة فاش ساكن، كتشد الرقم الوطني ديالك، كيسميوه داك PESEL. خاصك تمشي تعطيهم السمية وداكشي كامل، كيعطيك واحد الورقة فيها السمية ديالك، la date de naissance، فيها كاع des informations ديالك. وهذه حتى هي حاجة مهمه، مثلا فاش كتمشي لشي بلاصة ما عندكش carte de résidence ولا شي حاجه، كتعطيهم غير ال PESEL. مشيتي عند الطبيب، ماشي بالضرورة تعطيه الوثائق ديالك وداكشي كامل، كتعطيه غير الكود ديال ال PESEL، صافي. كيدخل داك الكود، كيعطيوه كاع les informations ديالك، المعلومات ديالك كاملين. donc هذه حتى هي راه حاجة مهمه، حيت كاين اللي عنده carte résidence وما كيديروش يعني we'll go back وما كيديروش ليه ديك الرقم في la carte ديال résidence. كاين هذا ال plan هذا، وواحد ال plan اخر الخوت، ثاني واحد ال plan الخوت. الا كنتي مثلا جاي هنا، surtout الناس المزوجين بزاف، حيت كاين اللي كيجي من المغرب مثلا زواج كيجي لهنا، وكنشوف des commentaires يعني كيبقى يقول لك مثلا يعني ما كاين ما يدار، كيبقى يعني الواحد مريحه في الدار نهار كامل، ما لغة لا والو، يعني ما عندكش الشباب مثلا تمشي ليه باش تعرف كيفاش تلقى الخدمة ولا شي حاجه. وثالث حاجة اللي غنقول لكم هي خاصك تسجل في واحد ال centre، déjà درت عليه فيديو. اللي ما شافش la vidéo، هبط لتحت راه غتشوف واحد la vidéo كنت درت فيها في يعني كيفاش تلقى لي خدمة في بولندا. غتمشي لداك la vidéo غتلقى كاع les détails. كتمشي لواحد ال centre، بحال قلتي المقاطعه، اي بلاصة ساكن فيها راه كاينه البلاصة فاش كيصايبوا الوراق وداكشي كامل. فهاد البلاصة هادي كتلقى واحد la partie ديال الناس اللي كيقلبوا على خدمه. كتمشي لتما، ضروري فاش تكون غادي خاصك دي معاك الوثائق ديالك، passeport، دي داكشي كامل. المهم كاع الوثائق اللي كاينين عندك خاصك ديهم، وتصايب واحد CV. CV يكون ب l'anglais، يقدر ماشي بالضرورة تصايبو، انا صراحة كنت صايبتو. تسنى واحد شوية بما تجي نوبتك، ديك الساعات كتمشي عندهم، كتعطيهم دوك الوثائق وداكشي كامل. كتسولك شنو كتعرف دير، اشنو كنعرف ندير، شنو عندي، la langue هادي عندي، هادي عندي، هادي. كتعطيها كاع des informations عليك، شنو كتعرف وداكشي كامل. صافي، كتاخذ les documents ديالك وكتبقى ديما ديما كيصيفطوا لك les offres ديال الخدمه. ديما فاش ما كتكون شي خدمة كيصيفطوا لك راه كاينه خدمه. المهم الخوت، كما قلت لكم، كتمشي عندهم، après ما كتعطيهم des informations داكشي كامل، كيبقاو يصيفطوا ليك les offres ديال travail، les offres de travail. يعني فاش ما كتكون شي خدمة كيبقاو يصيفطوا لك des offres حتى كتلقى الخدمه. يعني كيبقاو معاك، كيبقاو شادين معاك حتى كيلقاو لك خدمه. والحاجة المزيانه في هذا الشيء كامل اللي الناس ما عارفينهاش هو الا جاب الله ما كنتيش خدام وتسجلتي عندهم، كيكون عندك الحق، الا تسجلتي عندهم كيكون عندك الحق في التطبيب gratuit. تمشي عند اي طبيب، اي بلاصة فين ما كانت، غتداوى فابور في الاتحاد الاوروبي كامل. غي كيعطيوك ديك الكارطه، راه الكارطه راه معروفه. علاش هاد الكارطه هادي؟ حيت ما خدامش. ولكن ماشي اي واحد كيعطيوها ليه، خاصك ضروري تمشي تسجل في هاد البلاصة اللي قلت لك. الا تسجلتي تما وعندك بلي راك ما خدامش، صافي، ديك الساعات كتمشي للبلاصه ديال بحال هادشي ديال بحال سبيطار، اي دخله. فاش كتمشي في الدخلة كتكون واحد السيدة بحال عندنا حنا داكشي ديال la CNSS. المهم كتمشي عندها، كتعطيها داك ال PESEL ولا مثلا la carte de résidence، كتعطيها هاد les documents هادو. Même pas كنت تسنيت شي 10 دقائق من قبل فاش ما كنتش خدام، تقريبا 10 دقائق، 5 دقائق اللي تسنيت تما، ودخلت les informations داكشي كامل وعطاتني كارطه. الحاجة المزيانه في هادشي كامل راه ما كتسناش كارطه شهر ولا شهرين باش تخرج كارطه. sur place كاينه la machine تما حداها، كتدخل غير les informations كيعطيوك كارطه. وديك الكارطه راه معروفة ديال الاتحاد الاوروبي، كتداوى بها فابور. وهذه واحد الحاجة من الحوايج اللي. الناس الصراحة ما عارفينهمش بزاف، يعني واحد النسبة قليله اللي عارفه هذا ال plan هذا ديال بلي راه كاين في اوروبا. الا ما كنتيش خدام، الا عطيتيهم ال dossier وداك الشيء كامل بلي راك ما خدامش، راه عندك الحق في الدواء فابور. المهم بعدا راه هذه واحد الحاجة اللي مهمة بزاف، يعني الصحة راه هي كلشي. وكنتمنى الخوت نقدر نعطيكم كاع les points، نتمنى ما تكونش خاصة شي حاجه، حيت الصراحة صعيب باش نتذكر داكشي كامل. ولا جاب الله كان شي حاجة اخرى، راه ضروري غنشاركها معكم في الفيديو الاخرين ان شاء الله. الخوت، نتمنى ما نطولوش عليكم في هاد la vidéo هادي، وان شاء الله نتلاقاو في شي فيديو اخر عاوتاني. وما تنساوش تدعموا هاد la chaîne هادي الخوت بغي like، يعني شي حاجة normale، تخلي لي واحد like، commentaire، باش les vidéos يطلعوا الخوت، حيت ب les likes، ديما كنقول لكم les likes، les commentaires هما اللي كيخليو la vidéo باش تبان، باش تطلع في اليوتيوب. وان شاء الله هادشي اللي كيشجعنا باش ندير لكم des vidéos، نبقاو نبارطاجيو معكم اي حاجة عارفينها على هاد البلاد هادي وباوروبا بصفة عامه. وان شاء الله الخوت نتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله. يلا تهلاو. سلام سلام. صافي.